مع غيار.com لا ريشيرش تاع لا بيس ديتاشي تولي حاجه سهله. امبورتاتور فورنيسور ولا عندك حانوت تاع لا بيس ديتاشي وراك حايب يزيدوا لي كليون تاعك ويزيد مدخولك، ما عليك غير تحل انستور مع غيار.com. غيار.com سي لا بروميير بلاس دو مارشي الجيريان سبيسياليزي في لا بيس ديتاشي اوتوموبيل. الهدف تاعنا هو الربط بين اللي راهو يبيع واللي راهو حايب يشري لا بيس ديتاشي. في لا بلاتفورم غيار.com كاين دي مليون دو فيش برودوي دو بيس ديتاشي، تلقاو عندنا كاع لي مارك دو فواتور اللي يتباعوا في لو مارشي الجيريان وحتى لي كاميون لي بوس. بعد لا كرياسيون تاع ان ستور سور لا بلاتفورم تتكونيكتاو ليسباس بريفي تاعكم افيك ان يوزر مود باس. المره الاولى عندكم دي انفورماسيون تاع البروفيل تاعكم لازم تعمروهم، نون برينون، لادريس، لا سوسيتي، لا ولايه، نيميرو تليفون تاعكم. تقدروا تزيدوا تدخلوا لي كوردوني جي بي اس. اون فوا فاليدي دوكا تقدروا تزيدوا كاع لي برودوي اللي عندكم في ستوك تاعكم، تروحوا امبورتي دي زارتيكل، تخيروا لو فيشي تاعكم اللي فيه لي زارتيكل اللي تبيعوهم ونكليكيو على امبورتي. بعد هاد ليطاب معينا غير نستناو ما بين 5 دقائق حتى ل 24 ساعه على حساب لو نومبر دو ريفيرونس في ستوك تاعنا. دونك نديكونيكتا ونعاود نكونيكتا بعد 5 دقائق. دوكا نعاودو نكونيكتاو ونروحو لجيري لي زارتيكل. كنكليكيو على ان برودوي باغ اكزومبل، نلقاو لو تيتر تاع لو برودوي، لا فوتو، نكليكيو على ديتاي، نزيدو نلقاو لي كاركتيرستيك تكنيك، لي ديفيرون كود تاع هاد البرودوي بور شاك مارك دي فوا عندها ان كود، ونلقاو تانيك لي فيكول كونسيرني على من هاد لا بيس تطلع. دركا بور ان كليون اللي يحوس على اون بيس ديتاشي عنده دو فاسون باش يلقاها في لا بلاتفورم تاعنا، يا اما يطابي لا ريفيرونس تاعها ولا يعرفها ويدير فاليدي، يا اما يباركوري لو كاتالوج دي مارك. عندنا هنا لي فواتور دو توريزم وهنا عندنا لي بوس اي لي كاميون. دونك سوبوزون نحوسو على اون بيس تاع اودي ا 3 باغ اكزومبل، نكليكيو على اودي. هنايا يفيشينا تو لي موديل اللي في لا بلاتفورم تاع اودي، نخيرو ا 3 باغ اكزومبل. هنا سيليكسيوني لو موديل يعطينا تو لي موديل ا 3 من 1996 حتى ل 2012. دركا نخيرو لا موتوريزاسيون تاع الفيكول. دونك كيما راكم تشوفوا عندنا كاع لي موتوريزاسيون تاع الموديل اودي ا 3 2012. فوالا عندنا لا دات دو فابريكاسيون، ايسونس، نومبر دو بورت، كود موتور. هذايا هنا نوصلوا لو كاتالوج دو بيس ديتاشي تاع اودي ا 3 دات دو فابريكاسيون 2009-2012 سبتمبر 2012 تال دوكا 1.5 تي اف اس اي. دوك نلقاو لي بيس ديتاشي ريغروبي بار كاتيجوري. دونك عندنا باغ اكزومبل ديريكسيون، امبرياج، ايشابمون، هنا بيس موتور، سسبونسيون. هنا عندنا ان شون دو ريشيرش، مثلا نحوسوا على اربراكا تاع اودي ا 3 1.5 تي اف اس اي. نكليكيو على ديتاي، نلقاو لو تيتر تاع لا بيس، لا فوتو، لي كاركتيرستيك تكنيك، لي ديفيرون كود تاع لا بيس عند لي ديفيرون كونستركتور ولي فيكول كونسيرني على ما تطلع هاد لا بيس. ولتحت شويه نلقاو لي فورنيسور تاع هاد لا بيس مرتبين على حساب المسافه منين انت درت لا ريشيرش هذيا. دوك الا كنت انت مثلا في الجي ودرت لا ريشيرش يبداوك تاع الجي هما الاولين وبعد تاع بومرداس تيجي بزاف. نقدروا نكليكيو على افيشي لو كونتاكت، يافيشي لك لا سوسيتي، لادريس تاعها، النيميرو تليفون. ولا نقدروا نكليكيو على ايتينيرار راك بالموبيل يخرج لك لو شومان من لو بوين اللي راك فيه حتى لادريس تاع لو ماغازان هذا ولا لا سوسيتي اللي تبيع هاد لا بيس. كيما راكم تشوفوا غيار.com تسهل على لو فورنيسور باش يلقى دو نوفو كليون وتسهل على لو كليون باش يلقى لا بيس ولي فورنيسور اللي يبيعوها. امبورتاتور، فورنيسور ولا عندك ماغازان تاع لي بيس ديتاشي، واش راك تسنى باش تحل ان ستور مع غيار.com؟